شباب، اليوم نقرا تعليقات المتابعين. ادري بروحي مشهور. هذا واحد اسمه ابن مريم كاتب: انت شيعي لو سني؟ هذا اول واحد، لا تعليق. نروح للثاني. هذا اسمه قرد العراق كاتب: اكيد انت مو حقيقي. لا حبيبي، اني حقيقي، بس انت تغار مني. اليوم تشوفون اشكال والوان. هذا كاتب: اتحداك تقول حنين حبيبة رسول. تدلل يا زوج. صحيح كل التعليقات ايجابيه، بس اعريص راح يقرا التعليقات الغريبه. ما شاء الله، التعليقات ما تخلص. اسمه حمودي الايطالي، هذا اكيد ساكن بالناصريه، كاتب: من يا عشيره انت؟ طلع صدق من الناصريه. اجمل تعليق هذا اسمه علاوي ابو البلاوي وكاتب: استمر، كل العراقيين وياك. تسلم حبيبي، على راسي انت والعراقيين. هذا بدون اسم كاتب: والله راح اتابعك. يلا تابعني، انت حلفت. شكد قديم. شباب، نصيحة لحد يتابعه. هاي البنية كاتبة: كاميرا ب10 آسية. شباب، اشتروا منها، يمكن على باب الله. نروح للبعدة. شباب، يعني معقولة ال like والمتابعة بفلوس؟ لو تريد بس تضحك؟ يلا ولك تفاعل، لا تصير حجارة. حور العين كاتب: اني جادة. اول شيء انت ولد، وثاني شيء اذا حور العين هيك سلم لي على الجنة. هنا واحد اسمه ميرو بالانجليزي يكول: من تجيب عبد الله كلاسك على جد فلوسك. والله حبيبي، ابو عبود فخر وقدوه للعراقيين. صدق عود وين المصممين؟ معقولة اعريص ما عنده مصممين؟ مع الاسف، صمم بيدك ما حد يفيدك. يلا انطيه راتب مليون. اني من السعوديه، انت اكثر واحد ضحكني. تحية حب واحترام لاخوانا بالسعوديه، وان شاء الله تدوم هاي الضحكه. ملاك القيسي كاتبه: احبك عريس. ملاك، اسمعي كلامي عدل، عريس يختلف عن البقيه، تعالي خاص. اخر تعليق اليوم كاتب: شعجب ما عندك متابعين؟ انت متوهم، عريس العراقي رقم 1. شباب، اذا عجبتكم هاي الفقرة اريد تفاعل وكتبوا لي شنو تردون بالفيديو الجاي. في امان الله.